فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين
الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون الله خير أما يشركون الله خير أما يشركون الله خير أما يشركون फिर से एक मतलब पढ़े अल्लाह الله خير أما يشركون फिर से मत को और खींचे الله خير أما يشركون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته